ويلي، عوف لي القوزي، عوف المندي، عوف المشاوي، وديني على هذا ابو الطرشي. قوم اوديك عليه. شنو هالطعم؟ هذا اخبار مشيني عيوني قرنابيط، قرنابيط. اجينا الفرع الاول والرئيسي بالرمادي، شارع 40، طرشي مدار الساعة. هاي انواع الزيتون حبيبي، مو بس قول وحامض حلو عبالكم. باعوا انواع الزيتون، باع قلوبات، شوف قلوبات حبيبي، كرزات، بقلاوه، شوف شو تريد موجود هنا. راويني هنا القيسي، الاناناس حبيبي، عبالهم موطة عيوني. راويهم شو تريد انواع واشكال، راويهم مع المنظر الطبيعي. باوع قلوبات، باوع. من الرمادي مدينة الأحلام، أمن وأمان، شارع 40، طرشي مدار الساعة، أنواع المخللات وأنواع الزيتون والملفوف وثوم، عندنا 30 نوعية أقوى من الشرق الأوسط حبيب قلبي. هاي وين؟ بس بالرمادي. كوكتيل حبيبي مال كرزات، شوف مال حلويات، مال شوكليت، هاي الملاعيب، عصاير، هذا كله طبيعي حبيبي. طرشي مدار الساعة كله طبيعي، بس بالرمادي الفرع الرئيسي. انتظرونا بعون الله تعالى في شارع 20 الرمادي، فرع الثاني، طرشي مدار الساعة في شارع 20 الرمادي، الفرع الثاني، number 1 على الشرق الأوسط.